أنا عربي سوري مسيحي مسلم، بحضر بالكنيسة القداس، صلاتي للرب وحده وبوهبه، ويلي مش عاجبه رح قله خراس. تركني اصرخ على وطن وما بدي اعمل فيها ابو النواس. غياب غياب وصوت رصاص، واخ عم يقتل اخوه بلا احساس. شو صار فيكي يا بلد؟ شو يلي صاير للناس؟ الكل عم ببيع فينا ونسيوا بإنه شمسك هي الأساس. بردك دفا وجوعك هنا وترابك ذهب وإلماس. بالغربة بالغربة صوت دياب، بالغربة صوت دياب، والهم عم يقتل شباب. لاجئ عم يبكي علاجئ والعروبة صارت تنداس. عم نكبر فيكي يا بلد، عم نقوى بجرح الكرامة يلي بيرفع الراس. من الجامع الأموي، من الجامع الأموي عم بسمع صوت النصر، ومن كنيسة صيدنايا نغمة جراس. توحدنا ع أرضك يا وطن، توحدنا ع أرضك يا وطن، ومنك تعلمنا بأنه أرض الكرامة مش ممكن يبقوا فيها الأنجاس، وأرض العزة مش ممكن يعيشوا فيها أنجاس.